شو اسمه. السلام عليكم توارشي، كيف الحال؟ شو الأخبار؟ إحدى ميزات والسلبيات في نفس الوقت لبيلاروسيا التي تجذب العديد من السياح من كافة أنحاء العالم إلى هذا البلد العظيم والغريب في نفس الوقت هي وجود كثير من الآثار السوفيتي. فإذا كنت من مهتمين بالتاريخ بشكل عام وبتاريخ الاتحاد السوفيتي بشكل خاص راح تستمتع بزيارة بيلاروسيا ومشاهدة هذا الفيديو. إذا حطيت اللايك عشان القبة هذه الحلوة فنبدأ. تاريخ تصوير هذا الفيديو 31 مارس. في بيلاروسيا توجد حوالي 150 حالة إصابة بكورونا فيروس الرسمية. إيش أقول لكم؟ الناس عايشين حياتهم تقريبا عادية، ما في حجر الصحي. أنا شخصيا أطلع فقط عند الحاجة، عند تصوير المحتوى مثلا، أو إذا كنت في الحاجة أنا أروح للسوبر ماركت وأحاول أن ما أختلط بأي ناس. وأنا لا أريد أن أعطي أي تعليق إضافي لهذا الموضوع، لأنه بعد شوي أظن الجميع راح يعرفون أسباب هذه الأزمة وكل التفاصيل، وفي ذلك الوقت راح نناقش كل شيء. الحين نرجع للاتحاد السوفيتي. فأول مكان اللي أريد أن أوريكم إياه هو سنترالني. شو ضجيج؟ والله العظيم مكان خايس، حتى ريحته خايس، بس يعبر بشكل جدا ممتاز. يعني مكان تجمع الناس في الماضي كما تشوفون يقع في شارع الاستقلال، الشارع الرئيسي في بيلاروسيا. وهنا يمكنكم شراء حلويات بيلاروسية، المشروبات المختلفة ووجبات سريعة مطبوخة مسبقا بأسعار جدا جدا رخيصة. أنا صراحة لا أعرف من يجي لهذا المكان، بس نشوف شوي في بعض الناس. أنا في حياتي ما جيت وما راح نجرب أكلهم، بس إذا حبيتوا أهلا وسهلا، أضع لكم العنوان. وفي الطريق للينين تذكرت أنا يعني كنت أمشي بقرب قوم. تعرفون ما يعني قوم؟ أشرح لكم. في مراكز تجارية سوفيتية القديمة اللي حاليا يبيعون فيها البضائع البيلاروسية، فأشهر منهم قوم مثلا. أيضا في واحد جدا جدا مشهور اسمه تسوم، وأيضا مركز تجاري اسمه بيلاروس، وناني ميجي. أنا أكلت كل شعري. Почтовый пакуется груз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. كما شفتوا هذا هو شارع الاستقلال، شارع أهم الشارع في بيلاروسيا اللي يصل طوله حوالي 20 كيلومتر. فهنا كما شفتوا معظم المباني السوفيتية من فترة حكم ستالين. فشيء ممتع جدا هو أنه معظم الشوارع البيلاروسية عندها أسماء سوفيتية، مثلا شارع استقلال أو مثلا شارع المنتصرين. معظم الشوارع أخرى في بيلاروسيا وفي مينسك بشكل خاص أخذت أسماءها من أسماء الشخصيات المهمة في فترة الاتحاد السوفيتي أو من أبطال في الحرب العالمية الثانية. فنكمل شوية موضوع التسميات. فنحن الحين في ساحة الاستقلال، وفي شارع الاستقلال
4 ساحات رئيسية لبيلاروسيا. أولا ساحة الاستقلال جدا واضح، ساحة أكتيابرسكا التي أخذت اسمها من ثورة عام 1917 ثورة السوفيتية، ساحة الناصر، وبعد ذلك ساحة يكوب كولوس. يكوب كولوس هذا أشهر كاتب بيلاروسي. فلاحظت أن 3 من 4 الساحات الرئيسية في بيلاروسيا أسماءها متعلقة بالاتحاد السوفيتي. فتواريش لينين مثل تواريش ستالين دائما يرفع في رؤوسنا السؤال: هل هو حبيب أو مكروه؟ فالنبذة التاريخية مختصرة لمن ما يعرف من هذا الشخص. ففلاديمير إليتش لينين الشخص الذي أسس الاتحاد السوفيتي ووضع ثورة عام 1917، وبصوبه انتهت فترة حكم القياصرة في الإمبراطورية الروسية. هو الذي أسس الدولة الجديدة اسمها الاتحاد السوفيتي. تعرفون كم عدد التماثيل من هذا النوع فقط في مدينة مينسك؟ 23 تمثال للينين. وفي بيلاروسيا تتخيلون كم؟ حوالي 600 تمثال. وهذا مع أخذ بعين الاعتبار أنه في أوكرانيا بعد هذه المشكلة أزمة مع روسيا قبل عدة سنوات دمروا كل التماثيل للينين، وفي بيلاروسيا موجودة بكثرة. الجزء الآخر جدا ممتع من حيث تاريخ وثقافة الاتحاد السوفيتي هذا مترو. فنحن الآن في المحطة جدا بسيطة، محطة يكوب كولوس. هنا في شوية تصاميم سوفيتية لكنها ليست يعني كثيرة، بس راح أضع لكم صور لمثلا محطة لينين حيث راح تلقون الشعار الاتحاد السوفيتي مع المنجل والمطرق، أو مثلا محطة أكتيابرسكا حيث راح تلقون لوحة تذكر لكم بثورة عام 1917. وعند محطة اسمها ساحة النصر أصلا راح تلقون الشعلة الخالدة. بالتأكيد المحطات الجديدة يبنوها بنمط حديث. أنا الحين صار عندي شو اسمه شراب فمثلا محطة بتروفشنا اللي بقرب سكن الطلاب، هناك بنوا شيء جدا متميز، يعني لما تدخلون المحطة تشوفون السماء مع النجوم. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. Мой адрес не дом и не улица, мой адрес Советский Союз. وصلنا الآن إلى منطقة اسمها نيميغا. هذا مكان التجمع الناس في الصيف وفي وقت الاحتفالات المختلفة. راح تشوفون كثير من اللوحات، أنا ما أدري إذا أقدر أن أسمي هذا الشيء لوحات، تماثيل أيضا متعلقة بالاتحاد السوفيتي وبالحرب العالمية الثانية. في نفس المنطقة هناك فندق بيلاروس، فندق جدا جدا قديم من الخارج ومن الداخل. هناك إذا سكنت في هذا الفندق راح تعيشون أوقات الاتحاد السوفيتي 100%. في نفس المنطقة يوجد متحف الحرب الوطنية العظمى أو الحرب العالمية الثانية، ويوجد سينما اسمه نصر، ويوجد شعارات مختلفة ومتنوعة متعلقة بالاتحاد السوفيتي. فيا جماعة كل ما صورت لكم صراحة هذا ولا شيء. يعني إذا شفتوا خط ستالين، إذا شفتوا مثلا طل المجد والأماكن الكثيرة الأخرى راح تدور رؤوسكم. مثل هذا المكان أنا في حياتي ما جيته أيضا، بس يعني للتصوير جدا حلو. وأنا أضمن لكم أنه إذا مثلا رحتوا إلى مدن صغيرة، هذا أضمن لكم 100% راح تشوفون بالكثرة السيارات الحلوة السوفيتية مثل فولغا أو لادا أو جيغولي
الشيء اللي أيضا راح تشوفوه إذا رحتوا إلى القرية فهذا كالخوز. نعم لحد الآن كالخوز موجود في بيلاروسيا. كالخوز يعني مثل مزرعة جماعي، جماعي يعني فلاحين مثل ما في الماضي قرروا أن يجمعوا ويسوون مزرعة مع بعض. الحين كلها حكومية، كلها فاشلة. السبب لوجودها ما نعرف. ممكن تطرحون هذا السؤال على الحكومة، لأنه والله العظيم ما عندنا جواب ليش موجودة، بس موجودة. في نهاية الفيديو مستحيل لا أقول لكم واقع جدا حلو عن أجدادنا وأجدادنا، يعني عن الناس كبار السن من فترة الاتحاد السوفيتي. والله ما يعرفون لا يشتغلون، يعني ضروري يشتغلون وبالقوة، حتى إذا تقاعدوا وعندهم راتب المعاش يعني جيد أو حتى ممتاز، ضروري يلقون وظيفة جديدة أو يشتغلون بالقوة في البيت. وأهم شيء أن يجبروك أن تشتغل معهم. مثلا إذا أنا جيت إلى بيت جدتي أو أم جدتي في الماضي، أبي أرتاح، أنا اشتغلت أسبوع كامل، أبي أرتاح أسولف معهم، لا يعني ممكن نصف ساعة ناكل نناقش موضوعين وبعدين روحي اشتغل، روحي المزرعة، روحي حضري خطب ل5 سنوات القادمة، نظفي الأرضية وما أدري إيش. أنا أقول ليش؟ يعني كل شيء تمام، يعني نحن في عام 2020 نقدر نروح أي سوبر ماركت نشتري بطاطس، نشتري طماطم، نشتري كل شيء. ليش يعني أنا مش فلاحة عشان أروح المزرعة وهي كسلانة وكذا. فأعتقد أنه كل شيء اللي كنت أريد أقوله لكم أنا قلت. بعد هذه الأزمة والمصيبة هذه ننتظركم في بيلاروسيا. هذه هي أرقام التواصل بنا. أنا أتمنى لكم الصحة والصبر والنجاح في المستقبل القريب، وأشوفكم على خير في الفيديوهات القادمة. مع السلامة.